السلام عليكم، كي عاملين؟ بخير؟ لاباس عليكم الخوت؟ اليوم ان شاء الله باذن الله حنا في 23/7/2025. ان شاء الله عندي واحد تسعود المبيعات في سميتو في ميريكان، ياك؟ ثلاثة في الانجليز وحدة في المانيا. دابا تقريبا حنا في 11 الليل، لكن الحاجة وحدة اللي غنقول لكم الاخوان، وان شاء الله باذن الله اللي غادي l'astuce اللي باغي نوري لكم اليوم هو هذا، هو في الانجليز بالضبط، هو astuce بسيط، ما غاديش نطول فيه بزاف، ما يكون فيه كاع même pas دقيقة ولا جوج ما يكونش فيه. ولكن غادي تسالوا كيفاش ثلاثة وعندي 14.34 جنيه استرليني. نزلوا حنا هنا شوية ويبان لكم ال plan. غتردوا البال بلا جوج ديال الجاكيط، جوج جاكيطات، جوج ديال التيشيرتات، تيشيرت عادي فيه 11.76 جنيه، يعني تقريبا 6 دولار الواحد. ماشي غريبه، مع العلم ان التيشيرت هذا ربي عندي فيها 16 دولار باش محطوط، 16 اورو، 16 جنيه استرليني باش محطوط، محطوط ب 16 99. يعني كنحطها انا كاع في ما كنفوتش فيه 16 99. كيفاش جاب لي 11 76 وهنا تيشيرت واحد جاب لي 12 2 5 من نفس ال prix؟ الفيلم اخوتي باش تكونوا فاهمينها، هذا شاريه دري كبير وهذا شاريه دراري صغار. اذا kids بالنسبة للانجليز هما الوحيدين عندهم واحد ال cas exceptionnel ان الارباح اللي كتكون عندك فيها زايده. المهم نطلب من الدراري اللي خدامين في هذا المجال يركزوا مزيان على ال kids في الدراري صغار وبالضبط في الانجليز. المهم انا عطيتكم مثال حي باش ما تقولوش هي 11 دولار، 11 جنيه فاصلة 76، واخا تكون درتي حتى 19 99 تلقى 4 87 84 74، تعطيك 8 او تعطيك 9. هنا عطيك 11 76، هنا كيبان لك شي حاجة ماشي عادية. ومع العلم ان ال prix هنايا باش تكونوا عارفينها بلا ما كتفوتش في الانجليز 17 59، الا فتيها ما غتفوتهاش، ملي غتوصل دير 17 59 غتوقف automatiquement. اذا ال plan باين صافي. اذا الدراري احسن حاجة بنادم يخدم على الانجليز وبالضبط في ال kids. صافي، يلا مرحبا بكم والله يعاونكم.